أكلة النهاردة سهلة وسريعة وكلها في حلة واحدة. طعمها جميل جدا، هي المبكبكة الليبي. علشان تعمليها بطريقة مظبوطة تعالي أقولك تعملي ايه. حطي الحلة على النار كده وانزلي عليها بمعلقة سمنة بلدي حلو. كمان هحط شوية زيت علشان الزيت يخلي المكرونة مفلفلة. بعد كده هسخنها كويس قوي واكون غاسلة اللحمة ومنشفاها، وعشان ميبقاش فيها اي مية خالص. هنزل بقى كده على السمنة المتسخنة كويس، وبلاش تقلبيها خالص. لما تاخد لون من تحت تبقي تقلبيها، لانك لو قلبتيها في الاول كده بتنزل مية ومش هتديك النتيجة دي، وتبقى حمرة وحلوة كده. بعد ما اتشوحت معايا من كل جنب وخدت لون كده، هكون مقطعة بصلة بيضة، بلاش الحمرة عشان ما تبقاش غامقة في قلب المكرونة. وفصين توم، بيبقى يتحط فصين توم مهروسين، بس انا بفضل السليمة. بعد كده بحط بقى بابريكا وفلفل اسود وملح وشوية كمون صغيرة. بقلبهم في قلب بعض كده لما تحسي ان البصل اتدبل معاكي. هكون محضرة الصلصة. انا دي طماطم صلصة جاهزة انا عاملاها يعني. لو هتحطي طماطم ضربها لسه في الخلاط عادي، عليها معلقتين صلصة وتحطيهم عليها على اللحمة لحد ما يتسبكوا معاكي خالص، ورشة سكر، وبعد كده تبقي تنزلي بالمية. حطيت الصلصة بقى واحط رون شطة كده. ما تكونيش فاتحاها، سيبيها مقفولة كده علشان تستحمل معاكي السوا. هنزل عليها بمية سخنة ومكعب مرقة من اللي هي بتاعت اللحمة. هسيبها لحد ما تستوي معايا كده، يا دوب سوا يعني، الا حاجة بسيطة خالص. ممكن تكون مستوية خالص برضو لان المكرونة ما بتاخدش حاجة. هنزل عليها بقى بالمكرونة المقصوصة ديت، وتكون النار معاكي وسط، وايديكي يكون فيها يعني كل شوية علشان ما تلزقش تحت في الحلة. وبعد ما تستوي معاكي يا ريت تسيبيها بقى تكون فيها الصوص جميلة كده. المكرونة ديت لازم تتغرف على طول من الحلة على الأكل على طول. يعني انت لو محضرة حاجة جنبها يا ريت تكوني محضراها علشان تغرفي على طول، لأن كل ما تسيبيها هتزيد سوا أكتر، وتشرب الصوص اللي فيها كده. وخليها بتندخ شوية، ما تكونش طرية، هتبقى معاكي طعمها حلو قوي. سريعة ونفسها حلو، وما بتاخدش وقت خالص، وزي ما بقول لكم كله في حلة واحدة. جربوها ان شاء الله هتعجبكم.